منصات صواريخ تنصب على الحدود، كل منها قادرة على محو مدن كاملة. حشود عسكرية جاهزة للزحف، وطائرات تنتظر أوامر التحليق لبدء الغارات. جيشان بعديدهما وعتادهما في حالة استنفار قصوى. رائحة الحرب تعبق بها الأجواء على الحدود. خوف وتوجس من حرب تقترب قد لا تبقي ولا تذر بين الجارين الشقيقين المغرب والجزائر. الرعب لا يقتصر على عداء البلدين لبعضهما، بل لانخراط قوى عظمى في النزاع الذي يلوح في الأفق. فأمريكا حاضرة في المغرب، والصين تزداد تمددا بالجزائر التي تحتفظ روسيا بإرث عسكري كبير أيضا فيها، لتبدو أن الفرصة باتت سانحة للثلاثة الكبار تجريب أسلحتهم ونفوذهم بنزال لا يضيرهم في ساحة حرب عربية بالاستفادة من تأزم غير مسبوق اليوم بين المغرب والجزائر، رغم أنه ليس وليد اللحظة، بل تراكم سوء جوار استنزف البلدين لعقود. فما أن تتهم الرباط الجزائر بدعم انفصالي جبهة البوليساريو بالصحراء الغربية، حتى ترد الجزائر بإدانة إثارة المغرب قضية شعب القبائل وحقه بالانفصال، لتظل معضلة الخلافات بين الجزائر والمغرب مستعصية على الحل، تهدأ حينا وتقتصر على التصريحات العدائية، وتتفاقم أحايين فتصل حد قطع العلاقات والقصف الحدودي والتلويح بالحرب. وبين هذا وذاك تنشط قوى عالمية بمحاولة تغيير قواعد الاشتباك لصالح هذا أو ذاك، ولعب دور محوري يصل حد أن يكونوا أطرافا في أي حرب قد تندلع. فإن كانت المغرب الزبون الأول للأسلحة الأمريكية في المنطقة، ما زالت روسيا أبرز موردي أسلحة الجزائر، قبل أن يصعد نجم الصين فجأة فيها، حتى باتت الجزائر ما بين سنتي 2016 و2020 ثالث أكبر مستورد للأسلحة الصينية بعد باكستان وبنغلاديش. من كلاشنيكوف حتى S-500. رغم رفض الجزائر وجود قاعدة عسكرية روسية على ترابها، ما زال هذا البلد العربي الإفريقي أهم أعمدة الحضور العسكري الروسي بالشرق الأوسط، إذ لا يقتصر الأمر على أصغر قطع الأسلحة مثل بندقية كلاشنيكوف الروسية، ولا على أضخمها مثل منظومتي صواريخ S-400 و S-500 التي تعتزم الجزائر شراءها، إذ زودت موسكو الجيش الجزائري بين عامي 2014 و2018 بما نسبته 66% من الأسلحة الموجودة بالجزائر، حتى باتت المستورد الأكبر للسلاح الروسي في القارة الإفريقية. وفي عام 2018 كانت الجزائر مسرحا لنصف مبيعات الأسلحة الروسية إلى إفريقيا. ومع حلول عام 2020 اتجهت روسيا لبناء أكبر مركز عسكري في الجزائر، إضافة لتحديث أسطول الجزائر من طائرات السو 24 من طراز M2 الموجهة خصيصا للجيشين الروسي والجزائري فقط. كما وافقت موسكو على تزويد الهند للجزائر بصواريخ براهموس الاعتراضية وصواريخ آكاش أرض جو التي تصنعها نيودلهي بامتياز روسي، لجانب بيع روسيا مؤخرا طائرات سو 35 المتقدمة للجزائر، فيما يبدو أن روسيا تعجل اليوم تزويد الجزائر بأولى دفعة من طائرات سو 57 القريبة في أدائها من طائرة F-35 الأمريكية، تحسبا لأي مواجهة أو حرب محتملة مع المغرب، علاوة على مسيرات S-70 مع اتفاق مبدئي روسي جزائري على تجميع ميج 35 بعد نجاحها في تجميع ميج 29. نار التنين في الجزائر.
ليست روسيا وحدها من تريد أن تذوق ترسانات أسلحتها بعد حرارة أي حرب بين الجزائر والمغرب. فالصين التي باتت ركنا رئيسيا من اقتصاد الجزائر ويزداد نفوذها الاقتصادي وتوسعها في البلاد يوما بعد يوم، بعد أن قفزت واردات الجزائر الصينية من 230 مليون دولار فقط سنة 2001 إلى حوالي 7 مليارات دولار في سنة 2019، فيما وصلت صادرات الجزائر إلى الصين لمليار دولار من الغاز والنفط. إلا أن الشراكة الشاملة لم تعد حكرا على نواحي الاقتصاد كالإسكان والتعدين والبنية التحتية، حتى باتت الصين ثاني أكبر مورد أسلحة للجزائر بعد الروس، ونمت العلاقة العسكرية لدرجة جعلت واشنطن تتهم الصين بمساعدة الجزائر على إنتاج أسلحة نووية. ورغم أن التعاون العسكري بين الجزائر وبكين بدأ عام 1971 بتدريب ضباط عسكريين جزائريين في الصين، لكن كرة ثلج الأسلحة تدحرجت حتى باتت الجزائر اليوم ثالث أكبر مشتر للأسلحة الصينية في العالم، حيث كانت الجزائر أول دولة إفريقية تستورد أنظمة الصواريخ الصينية المضادة للسفن من نوعي C-802 CSSN-8، إضافة لراجمات متعددة الصواريخ من نوع SR-5 ومدافع هاوتزر ذاتية الدفع LZ-45 عيار 155 ملي. كما زودت بكين الجزائر بأنظمة صواريخ متطورة من الجيل الثالث HJ-12 المضادة للدبابات المعادلة لأسلحة جافلين الأمريكية، لتصبح الجزائر أول دولة إفريقية تحصل عليها. كما اشترت الجزائر من الصين سفينة حربية وأسمتها الفاتح، مع الاتفاق على تسليم الجزائر طرادات عسكرية ثقيلة متطورة قريبا. الجزائر حصلت من الصين أيضا على طائرات بدون طيار من طرازي CH-3 و CH-4، وتجمع بين مهام المراقبة والقتال، إضافة ل24 طائرة مقاتلة من طراز وينغ 2 من شركة آفيك، ما يزيد التوقعات بأن تزيح بكين موسكو خلال سنوات عن عرش الأسلحة بالجزائر. أسلحة العمسام بالمغرب. منذ ردح من الزمن لم تتوقف الولايات المتحدة عن التذكير أن شراكتها وتحالفها مع المغرب ليس مرحليا أو مستجدا، بل بدأ بحسب واشنطن منذ كانت المغرب أول دولة بالعالم تعترف باستقلال الولايات المتحدة عن بريطانيا في سنة 1776، واليوم ما زالت أمريكا تعتبر المغرب أهم حلفاء الولايات المتحدة خارج حلف الناتو، وهو ما أكده اعتراف واشنطن بمغربية الصحراء الغربية، لتضحي الولايات المتحدة بآخر شعرة كانت لها مع الجزائر وترسيخ العلاقات مع المغرب الذي يحصل سنويا على معونة أمريكية تقدر ب40 مليون دولار لتطوير التعليم والحوكمة المحلية. وإضافة إلى صفقات الأسلحة السنوية بين واشنطن والرباط بملايين الدولارات، يجري الجيشان حوالي 100 تدريب ومناورة مشتركة سنويا، كان أهمها في يونيو 2021 عندما خاض الجيشان تدريبا عسكريا هو الأكبر من نوعه في تاريخ القارة الإفريقية، حمل اسم الأسد الإفريقي، إضافة إلى أنه تضمن محاكاة تدمير صواريخ S-400 التي يعتقد أن الجزائر تمتلكها. وتشير الإحصاءات إلى سيطرة شبه كاملة للولايات المتحدة على مشتريات السلاح المغربية بنسبة تصل إلى 91%، بينما تأتي فرنسا في المرتبة الثانية ب9%، ما يجعل المغرب الدولة الأولى التي تستورد السلاح الأمريكي في المنطقة.
خاصة بعد أن طبقت شهرة صفقة الأسلحة عام 2019 الآفاق، إذ قدرت قيمة الصفقة الضخمة ب10 مليارات دولار، تضمنت 25 طائرة F-16 و36 مروحية من نوع أباتشي وصواريخ تاو وحاملات صواريخ وتطويرات لسرب F-16 التي يملكه المغرب بالفعل. كما تبعتها المغرب بصفقة أخرى لتزويدها ب36 طائرة مروحية هجومية من طراز بوينغ أباتشي بقيمة إجمالية بلغت 4 فارزة 25 مليار دولار، إضافة لاقتناء معدات عسكرية وصواريخ ورادارات. وفي 2020 أبرمت الرباط صفقة تسلح جديدة مع الولايات المتحدة لتزويدها بعتاد حربي للدعم اللوجستي بقيمة 239 فارزة 35 مليون دولار، متضمنا 25 مركبة مدرعة ذات قدرات عالية و25 مدفعا رشاشا و25 نظام اتصال أرضي ونظم راديو محمولة جوا، إلى جانب 25 جهاز لتحديد المواقع والرصد ومكافحة التشويش وقنابل دخانية، لتصبح الصفقات الثلاث الأخيرة للمغرب الترسانة الأهم التي ستعتمد عليها بأي صراع مع الجزائر، ليحصد البلدان ما زرعه خلال سنين من سباق تسلح محتدم غذته أمريكا وروسيا والصين، ما انعكس على ميزانية الدفاع المتضخمة خلال العقد الأخير للبلدين، إذ يعتزم المغرب إنفاق 12 فارز 8 مليار دولار في ميزانية التسليح سنة 2022 بزيادة تقدر ب4 فارز 77% مقارنة بميزانية السنة الماضية، بينما زادت الجزائر نحو 700 مليون دولار إلى ميزانية تسليح عام 2022 لتبلغ 9 فارز 7 مليار دولار، في ظل توقعات أن يزيد إنفاق الجانبين لملايين إضافية، مع عزم كل منهما إقامة قاعدة عسكرية على الحدود فيما بينهما، بينما ستتعدى تكاليف أي حرب مليارات الدولارات إلى تدمير الحجر والبشر. وبالعودة إلى التاريخ، فإن بعض مصادره زعمت أن الرئيس الجزائري الراحل هواري بومدين قال ذات مرة خلال اجتماع مع مؤسسي جبهة البوليساريو في السبعينيات: سأضع حجرا في نعل المغرب، في إشارة لدعمه لمساعي البوليساريو تأسيس دولة مستقلة في الصحراء الغربية، قبل أن ترد الرباط الحجر بمثله لتدعم انفصال منطقة القبائل عن الجزائر، فتراكمت الحجارة حتى باتت جبلا ضخما قد ينفجر حربا بأي لحظة تدمر المغرب والجزائر وتنعش خزينة أموال الأسلحة في أمريكا والصين وروسيا.